مروان. نعم. شحال كتساني؟ 600 درهم. شحال دازت عليها دابا؟ عامين. غالك اخي. سباتي. ويلي. كي شدت؟ حب الله. شدت. سلفني 600 درهم سنين وانا كنجرجر فيه مسكين. ما تصدمشي. انا بلاصتو تصدمت يا خويا. انت كيفاش عامين اصاحبي؟ هو عامين كاملة، عامين. او فين غادي؟ فين هو غادي؟ فين غادي؟ فين هو غادي؟ واش الاصدقاء، واش خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. شوف خوتي، قبل ما نبدا، قبل ما نقول اي حاجة، والله راه لا يمكن اصاحبي، تبارك الله ما شاء الله، شهر وانا غابر اخوتي، شهر وانا غابر، une fois رجعت. شوف تبارك الله عليكم اخوتي، شوف بهرتوني في التفاعل ديالكم، والله العظيم الا شكرا لكم بزاف، وكلمه شكرا قليله في حقكم، وحق الله الا قليله في حقكم. يعني راه تبارك الله، شوف شوف شوف، يلا رجعت تبارك الله، شوفوا التفاعل، شوف راه ما يمكنش اصاحبي. ولكن الحمد لله، هذا بالفضل ديال الله ثم الفضل ديالكم اخوتي. والله كلمة شكر قليله في حقكم، عاوتاني نقولها ونعاودها مرة اخرى، كلمة شكرا قليله في حقكم. المهم اخوتي، شوف باش ما نطولش عليكم في هذه المقدمة هذه، ما تنساش غير دير like، تابونا في القناة، تفعل زر الجرس، وما بقى لنا والو نديرو ونوصلوا 600 abonnés، 600 نوصلوا ان شاء الله في هذا الفيديو هذا، غادي نوصلوا 600 abonnés ان شاء الله. يلا اخوتي، تحدي نوصلوا 600 abonnés، حيت ما بقالهاش بزاف، وقيلا باقي لها شي 20 وقيلا، ولا ما عقل، ولا 30 بحال هكاك. المهم اخوتي، الفيديو ديالهم غادي يكون فيديو هربان ديال بصح. يلا تفرج من الاول حتى الاخر ونبداو الفيديو. او الوالدة الله يسمح لك وصافي، وحق الله الصاد كتكون مريح في الصالون، ما بك ما عليك، غادي متكي مع راساتك، كتكون لابس غير شي شورت فهمتي، ومريح في الصالون، حتى كيجيو الضياف كتقول لهم امك ولا جداتك كتدخلوا دخلوا، راه ما كاين حتى شي واحد في الدار، ها انا بوحدي، وانت راك متكي في الصالون غير بشورت. الوالدة الله يهديك. تعرفت على مغربي، من بعد يومين قال لي كنبغيك. من بعد يومين هذا ماشي مغربي، هذا قبل ما تلصقوه فينا مغربي، من بعد نص ساعة ساعة يقول لك كنبغيك، هذا ماشي من عندنا وما كنعترفوش به وما كيشرفناش. الخوت هذا شي واحد داخل يشوه السمعة ديالنا، لا من بعد نص ساعة يومين بزاف. لا لا لا، اسمح لي، اسمح لي، هذا ماشي مغربي، هذا شي واحد مصيفطينو من برا كيقولوا له سير دخل المغرب شو السمعة ديال المغاربة. حتى اسمح لي اخويا، راه عنده الحق. مغربي كتهضر مع الدريه عندك ديك، شوف ديك من ديك 20 دقيقة حتى نص ساعة صافي كيولي يحماق عليها ولا يغير عليها، كيولي يقول لها ما تخرجيش مع باك. لا لا قوي سوقي ليه. كنقولوا حنا دابا هادشي اللي كنديروه، هاد النوع د المعارضة حنا كنديروه، ولكن ما يمكنش انا ندير بلاصة هذاك سميتو عليه ديزيدروس، هذاك ال rappeur تا هو راه كيدير المعارضة مزيانه، عرفتي اش كيقول تا هو على الحكومة؟ انا ما غنشيرش بالصباط، ولكن راه كيقول كلام معقول. ترى الا جينا للكلام المعقول اخي البرلماني راه كاع كلامه معقول فهمتي، كاع داك الكليب كله معقول وكل شيء، كل شيء يعني هضرته صحيحه وهضرته فيها معاني. وكاين شوف الا ما كانش عندك العقل وكنتي كتفهم طيارة راه ما غتفهمش داك الكلام اللي قال في هذاك الكليب، باش نكونوا واضحين. والكلمة الوحيدة اللي عجبتني في الكليب هي هذيك المنة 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 المنة. اشوف المهم هي المحاولة، المهم هي المحاولة، ما تبقاش جالس في الدار كيشيو ليا، المهم هي دير الحركة وتحرك هكا وهكا، المهم حسن نمشي وحدين بعدا. هذه ما صاحبي تقول تلاقى الماء مع النار. شوف الناس اللي ما كيفهموش، الناس اللي خارج الوطن وما عارفينش هاد الناس هادو راه واحد السيد اللي عمرها دار، عرفتي فمو فيه غير الكلام الحلو فهمتي، كيقول داكشي زوين تبارك الله عليه. والسيد بولحية اللي معاه حتى هو راه تبارك الله كيتقي الله وما شاء الله عليه، وهو راه داعية فهمتي تبارك الله عليه. المهم قويتي. لا لا، انت ما بقى لك والو تدوزي على السيد مسكين كامل تاكليه. لا لا لا، انت شوف، انت خرجيه من الطوموبيل وسيري بحالك وسيري. لا، هادشي اللي بقى اختي، يا بركه، الله يهديك، قويتي. قويتي. وانتم الدريات زدتو فيه، الله يهديكم، زدتو فيه، كتبينوا زعما الانوثة العالم تقيتيقات. الله يهديكم الدريات، ترجلوا معنا، الله يحميكم الوالدين. عندي مسؤولية ومجوج، شنو نعمل؟ شوفونا شي حال، هم مسؤولين. والله يلعن طلق، قسما بالله، طلق، والله يلعن طلق. شوفونا شي حال. تحية المرا ديالي. تحية مرات ديالي. الا مشيتي للدار ولقيتي مرتك مازال في الدار، ها وجهها وجهك اخويا. الا لقيتيها مازال كتسناك في الدار، ها وجهها وجهك. ايما تلقاها مشات بحالها لدار بوها، ايما تلقاها باعت ليك الدار، ايما شوف المهم ما تلقاهاش في الدار باختصار. الدريه جات، انا غادي تعجبني مثلا، ندور عندها وهي عجباني. شوف اللقطة كيفاش انا دابا ملفت هكا، هي راه جايه. كيبان لي غطلعي في الطوبيس، ياك غطلعي في الواحد، انا نيت كنت طالع فيه، كنت غنمشي في جوج، ولكن ملي شفتك الصراحة والله ما نطلع انا وياك بجوج. سيري تنلحق ليك. انا راه تندوي مع بنادم sérieuse وكيقول لي انت ماشي sérieuse. المهم الاخوان، الا تبعتي النصائح ديال هاد خونا هذا، الا تصاحبتي ها وجهي ها وجهك. الا قبلات بك شي وحده، اجي بزق ليا على وجهي. والله يا خويا راه قبلات بك شي وحده الا درتي هاد الشيء اللي قال لك هاد خونا هذا، انا كنقول لك ها العار. الله يهديك اخويا، الله يهديك اخويا، صلي وصوم ورمضان راه قرب، وهادشي راه ما مزيانش، وصلي، الصلاة راه مزيانه. صافي خوش، باختصار شوف، اصلا تصاحب حرام، احنا دابا هضرنا عليه. شوف، اصلا تصاحب حرام، ما منوش الخوت، وصلي وصوموا، ها رمضان قريب. شوف، وكثروا من الصلاة على النبي والزكاة، ها كلشي. لا كانت عندك الزكاة تصدق العباد. شوف، وبركة من تصاحب. وحنا اصلا شوف، الرجال ما كيتصاحبوش، الرجال ما تيتصاحبوش، كيتزوجوا دغيا، فهمتي؟ حنا التصاحب خليني هاد الدراري الصغار، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ المهم. الله يصبركم ولا جيل التسعينات. شوف، الله يصبركم وصافي، وحق الله راه التعادل جيل 2006 راه تصروا اللي تتصروا. كتلقى يلاه كيكتشف الحياة، يلاه كيكتشفها، كتلقى غادي كيتزوج. اخويا اش بينك وبين شي زواج؟ قد على المسؤولية بعدا، شي بعدا غا بدل الخروق ديالك عاد ديك الساعة تزوج. اخويا باز لكم اخوت، الله الا باز وسلعوانكم جيل التسعينات، الله يصبركم وصافي، والله الله يصبركم، ديما محقورين مساكين. اذا لقيتي 15 مليون واش تقدر ترد لمولاها ولا لا؟ لا. علاش؟ مقود عليا انا وغرد 15 مليون. ودير شي حاجة ماشي ديالك واخا اصاحبي. ماشي ديالي غنديها حيت محتاجها. واش حلال ولا حرام هادي؟ واخا حرام غادي نديها. صافي، من الاخر ما كاينش النفاق، ما كاينش النفاق. ماشي بحال داك النوع اللي تسول تقول له خويا واش الا لقيتي هذا المبلغ مالك قدا وقدا واش ترجعوا لمولاه، غيقول لك خويا رجعوا لمولاه، حشومه دير لخوتي فلوسهم العالم كذا، بقى يطلق عليك في السلوكية كذا. هو تلقاه والله لا ردها ليه بالله، غير حيتاش الكاميرا كيطلق عليك في السلوكية تا زعما انا راني ولد الناس والعالم. تا ريح صاحبي، كنتي غتردها قولها، ما كنتيش غتردها قولها بلا نفاق. بحال هاد خونا هذا هو قال لك من الاخر شوف لقيتها راه ما غنردهاش لموليها، ماشي يقول لي غنردها غنردها غنردها، وفاش غيلقاها والله لا ردها. شوف من الاخر واخا حرام غنديها قال لك. واخا حرام غادي نديها. المهم السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ المهم انا اليوم جيت غير باش نقول لكم انني غادي نحبس الانستغرام. القراية هادي وبنادم خاصو يتحزم، القراية هي اللي كتوصل داكشي اللي انت باغا. صراحة ما سخيتش بكم، ما سخيتش بالناس، ما كنتو معايا السراء والضراء وقفتوا معايا. التعاليق السلبية والتعاليق الايجابيه. المهم ابقى نبغيكم. كاينين الناس ما كيبغيونيش وكاينين الناس كيبغيوني، ودوك اللي ما كيبغيونيش انا كنبغيكم، ودوك اللي كيبغيوني انا كنبغيكم، كلكم كنبغيكم. صافي اختي، حتى حنا غادي نقولوا دابا لخوتنا المشاهدين ما سخيتش بكم وقفتوا معايا في السراء والضراء. المهم خوتي، هادشي اللي كان في هذا الفيديو. هذا الفيديو ديال اليوم كان شوية هربان ديال بصح، راه صراحة انا كنصور وكنموت بالضحك، والله ما نكذب عليكم اخوتي. المهم الا كنتي وصلت حتى لهنايا، وصلتي ما تنساش غير دير like، يعني ما عندي تخسر حتى شي حاجه. تفرجتي، ضحكتي، نشطتي، دير like يعني للتشجيع وتفرحني حتى انايا. وهادشي اللي كاين اخوتي، ما تنساش غير تابونا في القناه. ما بقى لينا، وشوف خوتي راه وليت غنفرح بزاف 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 الا وصلت 1000 abonnés، راه والله حتى غنموت بالفرحه. يعني ما وصلت حتى لهنايا دير abonner، ما تخسر والو. هادشي اللي كاين اخوتي، حبابي، صحابي، كنبغيكم كاملين، ما سخيتش بكم ديال بصح. هادشي اللي كاين، ما بقى لي الا نقول لكم peace عليكم، نتلاقاو في فيديو اخر، والسلام عليكم.